الحمد لله العليم الخبير يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا. أما بعد، يا عباد الله، لقد امتن الله تعالى على عباده بنعم كثيرة لا يمكن عدها وإحصاؤها، وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. وسخر لهم كل شيء في الكون من أجل طاعته وعبادته. ألم تروا أن الله سخر لكم ما في السماوات والأرض، لكن بعض الناس أساءوا استخدام تلك النعم فاستعملوها في معصية الله وتقربوا بها إلى غضبه ومقته. ومن تلك الأجهزة الحديثة التي تتابعت على المسلمين من كل حدب وصوب هي الشبكة العالمية، استعملها الناس في غير مرضاة الله تعالى، فحاد الكثير عن طريق الخير وسلكوا طريق الغي والضلال. أحبتي في الله، لقد تحولت شبكة العالمية إلى ساحة لمعركة كبيرة تستهدف أجيال هذه الأمة، فتحولت من شبكة لخدمة العلم والعلماء إلى شبكة لتجارة الجنس والترويج للإباحية، وأصبحت تزحف علينا بشر وبلاء متزايد يوما بعد يوم. وقد وقع في شراك هذه الشبكة فتيات وفتيان من المسلمين، ودخل من خلالها الشيطان وأعوانه إلى هؤلاء وأوقعوهم في أوكار الرذيلة وفي فتنة التكفير والتفجير. ونرى ما حصل من هذه الشبكة من تدمير للبيوت وإفساد للأخلاق وقضاء على الحياء والكرامة. أيها الأحباب، إن المواقع المنتشرة عبر الشبكة لها أثر كبير في إفساد النفوس وإذلالها، حتى صار بعض أبناء الإسلام دعاة إلى نشر الرذيلة وإذاعة الفاحشة، معرضين عن قوله تعالى: إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم. وإضاعت الشبكة حياة بعض الفتيات وهدمت مستقبلها عبر دخول تلك المواقع المشبوهة والاتصالات المحرمة، فبدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار. فانظروا إلى مستويات التعليم في مدارسنا كيف أصبحت، وانظروا إلى مستوى الثقافة والقراءة عند أبنائنا كيف اضمحلت وتلاشت بسبب هذه الشبكة. وأخيرا، أسأل الله أن يجعلنا مستفيدين من هذه الشبكة ويبعدنا عن أضرارها. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.